على السلامة يا قلبي. هلا هلا يا ابو عبد الله، هداك الله، تو تتجر بدون فلوس. فلوس الله الله يا خير مقبل ان شاء الله، فقدناك والله يا ابو عبد الله. يا قلبي انا اللي فقدتك، انك معنا في قطر على رزتك وسكبتك. الله يسعدك. العقال وتقديمة الطاقية على الحجاج. ايه وساكت. لا لا والله ما زين من هروجك يا قلبي يا قلبي. انا رحت مع الشيخ ابو غازي الله يطول في عمره. شيخ ايامك يا ابو عبد الله. الشيخ ما يدري الحين يعيش في احلام العصر، يسوق الروس. كيف الامور؟ كيف الامور قدام عندك يا ابو غازي؟ شيخ سواق طباخ كله. بسم الله، رايحين لابو المها قدام هالعافيه ان شاء الله نبي نزور. على السلامة يا ابو المها. سلمك ربي. الرجال طيب وما به العافية ان شاء الله. الله يجي الله يجي. شلون عظم قوي. جابوا لك عصيده بقريده، جابوا لك حلبة. يا اخي الرجال عنده يا اولاده ولا الرجال والد ولا بس تقوي العظم وتخيطه في توق. لا زين يا رب. يا مرحبا يا ابو ناصر، يا هلا يا هلا يا هلا بقلبي اللي وحشنا، الله يطول لي واللي في كل علم غانم نلقاه قدام. اخونا من مطير يا زق. وش تبي ورا الهرج ذا؟ وش تبي بس؟ يا الناس هذه ما تمدح الا قالوا تبى شيء، ما نبى شيء وانا اخوك لك اللي كان عندك شيء هات هات. اتمنى لك الف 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 عافية يا قلبي. الله يسعد هذا. الحج مع ذنبه وتحول على جنب. ماسك.